يا ناقتي لا تجزعي من زين وشمري حتى طلوع بخير ركبان وخير آل رسول الله أهل الفضل يا جامع النفع معا والضر أيد حسينا سيدي ما زال الحسين يسير والحر يسايره هاجركم الله أحسن الله لكم العزاء بينما الصبط بأهليه مجدا في المسير وإذا الهاتف ينعاهم ويدعو إن قدام مطاياهم مناياهم ساعة إذ وقف المهر الذي تحت الحسين أين المنادي وحسينا فعلى صهوة ثاني فأبى أن يرحل فدعا في القوم يا لله ما هذه الفلا قيل هذه كربلاء قال كرب خيموا إن بهذه الأرض ملقى العسكر إلا حطوا على هلوى حطوا على يا عزوتي ورجالي حطوا على يا قومنا بسألكم وانا الخبير هذه أرى يشرب ثراها دمي وتبخل عليه عنها فلا نرايح وعنها فلا نغار قال لي أصحابه أصحابي ما اسم هذه الأرض قالوا تسمى نينوى قال ألها اسم غير هذا قالوا تسمى الغاضريات قال ألها اسم غير هذا قالوا تسمى العق قال ألها اسم غير هذا قالوا تسمى كربلاء فقال كرب الشيم حطوا خيمنا فيها الأرض يأل الشيم نصبوا خيمنا ونزلوا فيها حرم نزلوا حرمنا وانشروا فيها علم أنا وعدني بهالأرض خير البري الأرض نبقى ضحايا بغير تغسيل وفيها بتظل حريمنا بليا وفيها عليلي يلبسك يا دوز ناجي هيا قلبك للاستماع إلى هذا البيت وفيها عليلي يلبسك يا دوز ناجي وفيها على صدري تدوس الأعوجي
أين المنادي وحسينا عزو الزهرة يا شيعة حسين وصل كربلاء عزو عزو الزهرة يا شيعة حسين وصل كربلاء عزو عزو الزهرة يا شيعة حسين وصل كربلاء عزو صيحوا يا حور استعدي للمصايب والبلاء عزو صيحوا يا زينب محال حسين يرجع للوطن لازم بدم يغسلونا ولا يحصل كفن ولازم ضلوع بحوافر لعوجية انطحى جثته تبقى على حر الصعيد معطلة عزو الزهرة يا شيعة وصل كربلاء عزو قبال عينك عين أبو فضل بيطف فيها السهل وبالعمد يوقع صريع وجوده يوقع والعلل ويستحم منك يا زينب ولا ويستحم منك يا زينب ولا يرجع للخيال ويقسم على حسين بأمك فاطمة ما يحمله ويقسم على حسين بأمك فاطمة ما يحمل عزو الزهرة يا شيعة حسين وصل كربلاء قبل ما حامي الضعينة تنقطع منا الجفوف قبالك الأكبر بيتبضع يا زينب بالسيوف تطلعين من الخدر وتموج بحسين الطفوف طلعتك لحسين يا زينب بينسى مدللة عزة والزهرة يا شيعة حسين وصل عزة والزهرة يا جاسم بطبرة الهامة ينكسر عرس الفجيع ومن بعد ذبحة يا زينب يوقع الخطب الفضيع على صدر حسين يقطع حرملة نحر الرضيع على صدر حسين يقطع حرملة نحر الرضيع يرجع بعبد الله والنسوان تطلع معولة عزو الزهرة يا شيعة عزو الزهرة يا شيعة ساعة القشرة من المظلوم يودع عيلته يا فرج الله اعذرني على قراءة هذا المقطع وساعة القشرة من المظلوم يودع عيلته ويتجه للمعركة وبالحجر تنصك جبهته يا زهرة ويمسح دمومه والمثلث يفتت مهجته ساعة القشرة من المظلوم يودع عيلته يتجه للمعركة وبالحجر تنصك جبهته ويمسح دمومه والمثلث يفتت موجته وينقطع علي هذا ما أقرأ هذا البيت خلي يوم عاشوراء لا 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 ما ينقرأ هذا البيت عزو الزهرة بولدها وبضلعها المنكسر
بلطمة اللي ورمت خد المعتفر، طيحت المحسن وطيحت بو علي ودوست شمر. واجب واسي او الدم بالمدامع نهمل، عزو الزهرة يا شيعة حسين وصل كربة، عزو الزهرة يا شيعة. واجب عزي يا شيعة ام الحسن وام البنين، على مقطوع الايادي وعلى محزوز الوتين نصرخ بصوت العقيلة يا أمير المؤمنين. عظم الله أجرك أولادك، عظم الله أجرك أولادك، ذبايح بالفلك، عزو الزهرة يا شيعة. واجب علينا يا شيعة عزي الحجة ونصيح، يا فرج الله عظم الله لك الأجر. واجب علينا يا شيعة عزي الحجة ونصيح، متى تظهر تاخذ بثار الحزينة والذبيح، نمشي خلفك للزكية نصلي ونزور الضريح، نحتضي وياك يا مهدي بزيارة كربلاء، نحتضي وياك يا مهدي بزيارة كربلاء. عزو الزهرة الزكي، عزو الزهرة يا شيعة حسين وصل كربلاء، عزو الزهرة.